هكذا يبدأ الموظفون والتلاميذ وآباء وأولياء التلاميذ يومهم في فصلي الشتاء والخريف تحت جنح الظلام، يقصدون المدارس ومقرات العمل بسبب اعتماد المغرب ساعة إضافية لتوقيته الرسمي المعتاد غرينتش. إقرار يواجه رفضا ومطالب بعودة المغرب لغرينتش طوال العام. مأثر علينا بزاف لأننا ما كنا نقدروش يعني نعسو يعني في واحد الوقت معين، نفيقوا في واحد الوقت معين، يعني كاين ارتباك، كاين طبيعة الحال كاين ارتباك بالنسبة للأطفال، لأن يعني بالنسبة للأطفال هي ماشي في صالحهم نهائيا، لأن الوليدات كيفيقوا بكري. أقر المغرب ساعة إضافية لتوقيته على مراحل منذ 8 سنوات، بدأت باعتمادها 5 أشهر في فصلي الربيع والصيف، ثم 8 أشهر قبل جعلها قارة طوال العام باستثناء شهر رمضان. قرار تبرره الحكومة المغربية بخفض الفاتورة الطاقية والتوافق الزمني مع الشركاء الاقتصاديين والتجاريين خصوصا في أوروبا. هي نتائج تطمئن وتبدد الكثير من المخاوف اللي ربما خلقت واحد الخلط عند المواطنين أن الآثار على الصحة واضطرابات النوم هو لا يأتي من التوقيت الصيفي المستدام على مدار السنة، هو يأتي من التغيرات المتكررة. لكن طول ساعات الليل في فصلي الشتاء والخريف سبب إرباكاً في الساعة البيولوجية للمغاربة، مخلفاً أضراراً نفسية وصحية واجتماعية، تدعو بسببها جمعيات حماية المستهلك الحكومة المغربية للبحث عن حلول طاقية أخرى. لا نظن بعد الدوافع اقتصادية أو مالية، فلا أظن بأنه صحيحة، وأظن بأنه يجب احترام في طرف شخصيتنا وفي طرف حريتنا وفي طرف استقلاليتنا المالية والاقتصادية، يجب أن نحترم منظومتنا الفلكية. حان الوقت أن تقوم الحكومة بدراسة أخرى لكي نعرف حقيقة ما هي القيمة المضافة لهذه الساعة الإضافية، ليس فقط على مستوى فاتورة الطاقة ولكن أيضا على مستوى إنتاجية الموظفين والأجراء في القطاع الخاص، لأنه في تقديري أظن بأن هذه الساعة أثرت على إنتاجية العمال وأيضا إنتاجية الموظفين. وتشير الحكومة إلى أن اعتماد الساعة الإضافية مكن المغرب من توفير 91 ميجاوات في السنة مع متوسط كسب سنوي يفوق 13 مليون دولار وانخفاض في انبعاث غاز ثاني أكسيد الكربون. بين اعتماد الساعة الإضافية على توقيت غرينتش لأسباب طاقية واقتصادية وبين الحديث عن أضرارها النفسية والاجتماعية، يتجدد مطلب عودة المغرب لاعتماد توقيت غرينتش طوال العام أمام إصرار الحكومة على جعل حصريا خلال شهر رمضان والتراجع عنه خلال باقي شهور السنة. فاطمة بوغنبور، الحرة، الرباط.